اخوتي في الله، مرحبا بكم مره اخرى في قناه شيوات في دقائق مع ابراهيم. اليوم نقدم لكم طريقه تحضير عصير مونك بالحامض. المقادير نحتاجو نص مانجا والحامض. الحامض هذا مركز، هذا يعني كاين الفيديو ديالو فنخليكم في الوصف ديجا صاوله. والماء والسكر. طريقه غندير 3 المعلقات ديال الحامض ديالنا، وغنديرو معاه المانجا ديالنا، وغندير السكر على حسب الذوق، 3 المعلقات. واخا هاد الحامض ديجا فيه السكر، وغادي تقريبا نص لتر ديال الماء. عصير ديال الموجود كيجي هائل، بالصحة والراحة، إلى الحلقة المقبلة إن شاء الله.